Salut! Au cours de cette vidéo, je vais vous parler un peu de la représentation graphique Excel. Je vais vous montrer les principaux types de graphiques existants dans Excel et quand on peut utiliser chacun d'eux. Puis on crée un graphique à partir d'un tableau de données, c'est-à-dire les étapes à suivre pour accomplir cette mission, la mission de la création d'un graphique. Mais avant tout, je commencerai par une petite définition d'une représentation graphique. Donc بالنسبة لهذا الفيديو غادي نهضروا شوية على التمثيل المبياني في إكسل. غادي نوريكم أبرز الأنواع ديال المبيانات اللي نقدروا نستخدموا في إكسل في كل حالة. نشوفوا لي زيتاب أو المراحل اللي نقدروا نتبعوا باش نصوبوا مبيان انطلاقا من واحد الجدول ديال المعطيات. ولكن قبل هادشي كامل غادي نديرو واحد التعريف بسيط على شنو هو التمثيل المبياني. C'est quoi une représentation graphique? Qu'est-ce qu'un graphique? Un graphique est une représentation de données numériques par un dessin pour faciliter leur interprétation et mettre en évidence des tendances ou des anomalies qui seraient indétectables par les chiffres. بمعنى شنو هو التمثيل المبياني أو un graphique est une représentation de données numériques par un dessin. يعني هو واحد التمثيل ديال المعطيات الرقمية على شكل رسم. علاش هاد الشيء؟ pour faciliter leur interprétation، من أجل تسهيل القراءة ديالها والتحليل ديال داك المعطيات. يعني إلا كانوا عندنا بزاف معطيات على شكل أرقام صعيب أنني نقرا داك المعطيات. دونك أسهل طريقة باش نفهم داك المعطيات هي أنني نحولها لشكل مبيان. mettre en évidence des tendances ou des anomalies qui seraient indétectables par les chiffres. يعني إظهار كيفاش الاتجاه ديالنا كيفاش كتطور مع الوقت، كتعطينا فكرة عامة على المعطيات ديالنا، ونعرفوا كذلك لي زانومالي يعني شي حالة اللي هي شاذة، يعني شي حاجة اللي هي استثنائية. يعني شي بحال دابا نقدروا نقولوا إنتاج كان عندي في الشهور ديال الشهور كاملة غادي وكيرتفع، ولكن في واحد اللحظة في واحد الشهر انخفض. دونك هنا من خلال مبيان نقدر نعرف فين كاين الخلل او لي زانومالي كي سورون انديتيكتابل بار لي شيفر. يعني هاد التغير الاستثنائي ديال المعطيات ما نقدروش زعما نستوعبوه عن طريق الارقام، ضروري خصنا مبيان باش هو اللي كيبرز لنا هاد التغيرات بشكل اوضح. Dans Excel, il y a 4 types de graphiques de base. Chacun est particulièrement bien adapté pour illustrer certaines de données. في إكسل كاينين 4 ديال الأنواع ديال المبيانات اللي نقدروا نستعملو اللي هما الأساسيين. كاينين وحدين أخرين ولكن هادو أكثر استعمالا. Premièrement, le graphique de type histogramme. Elle est sous forme de rectangles verticaux et sont très efficaces pour comparer deux ensembles de données ou bien des catégories. مبيان هيستوغرام هو دائما كيكون على شكل مستطيلات عمودية. هو صالح باش نقارنو جوج ديال المجموعات ديال المعطيات او جوج فئات. باغ اكزومبل من ناحية الكونتيتي الكمية او لاج ولا اتسيتيرا. اكزومبل كون فوايي سور ليكرون لي سالير سولون لاج اي لو سكس، يعني تصنيف الأجرة حسب العمر والجنس. عندنا من أقل من 25 عام حتى أكثر من 55 عام، وكل فئة مقسمة إلى جوج ذكر أو أنثى. courbe. Il affiche un ou plusieurs ensembles de données. Elle montre l'évolution des données au fil du temps, c'est-à-dire la baisse ou bien l'augmentation au fil du temps. هاد النوع اللي سميتو المنحنى كورب هو صالح باش يبين لنا التطور ديال واحد المعطيات مع الوقت، يعني واش كاين نزول ولا هبوط. Comme par exemple le changement de température selon les mois، يعني تغير درجة الحرارة حسب الشهور. Troisième type, nuage. Il permet d'afficher les relations entre deux variables ou bien entités. يعني هاد اللي فيه على شكل نقط كيمكن من إظهار واحد العلاقة ما بين جوج ديال المتغيرين أو جوج فئات. Par exemple, la représentation de f en fonction de x. مثلا في الرياضيات
يمكننا نمثلو f بدالة x أو العلاقة ما بين f دالة f و x، يعني كل ما تغيرت x كتغير معها f. Secteur. Elle est particulièrement adaptée pour présenter des proportions entre des ensembles de données. هذا صالح باش يعطينا النسب المئوية ديال واحد المجموعة ديال المعطيات. Comme vous voyez sur cet exemple, les activités sportives et le pourcentage des participants. يعني دائرة اللي كتمثل لنا نسبة التلاميذ الذين يزاولون أحد الرياضات. عندنا لا ناتاسيون، السباحة 5%، كرة القدم 37%، أوكان يعني حتى شي واحد 13%، et ainsi de suite. Et maintenant, je vais vous montrer comment dessiner un graphique Excel à partir d'un tableau de données. دابا غادي نوريكم كيفاش نصوبوا واحد مبيان اكسل انطلاقا من واحد الجدول ديال المعطيات. Pour cette raison, je vais utiliser ce tableau que j'ai déjà créé comme exemple. لهذا السبب غادي نستعمل هذا الجدول هذا اللي كان عندي مصاوب باش نخدمه كمثال. Ce tableau contient 4 colonnes. هذا الجدول فيه 4 ديال الأعمدة. Première colonne nommée produits. Il contient des produits, produits A, B, C, etc. Deuxième colonne nommée stock initial. Il contient la quantité stockée au début de chaque produit. Deuxième colonne nommée vente, c'est-à-dire la quantité vendue pour chaque produit. Et la dernière colonne contient le pourcentage des ventes pour chaque produit. Comment j'ai calculé ce pourcentage? J'ai fait ici, comme vous voyez sur la barre de formule, j'ai fait égal et j'ai divisé la quantité des ventes par la quantité de stock initial. Et j'ai cliqué sur le pourcentage. Alors, بالنسبة لهذا الجدول كيحتوي على 4 الأعمدة. العمود الأول سميتو منتوج، كيحتوي على منتوجات، المنتوج A B C، بحال نقولو هنايا السكر، الزيت، الطحين، الحليب إتسيتيرا. هنايا كمية ديال كل منتوج، الكمية ديال المنتوج A هي 100، المنتوج B 200 إتسيتيرا. وهنايا دونك هذا الكمية ديال المخزون البدئي، داكشي اللي كان عندي مخزن في البداية، بحال انا هو مول الحانوت وعندي هاد المعطيات هادو، هذا شحال كان عندي مخزن. وهنايا كمية المبيعات اللي بات من هاد المنتوجات كاملين، عندي هنا 50، 120، 70 إتسيتيرا. وهنا لو بورسونتاج، النسبة المئوية ديال داكشي اللي بات. مثلا شدينا برودوي A غادي نلقاو انني بات 50%. علاش؟ هانتوما شوف، بات 50 من 100. كيفاش درت حسبتها؟ درت تساوي، خدمت هاد الفورميلا هي مكتوبة الفوق، درت تساوي وكليكيت هنايا على المبيعات وقسمتهم على المخزون البدئي، وكليكيت على بورسونتاج باش ناخذ النسبة المئوية. يعني النص ديال داكشي اللي كان عندي مخزن باتو هو 50. هانتوما باينة هنايا برودوي اف، دونك جي فوندو او بات 100%، لانه كان عندي مخزن 66 وبات 66. داكوغ، دونك هذا فيما يخص الجدول. دابا كيفاش نديرو نرسمو المبيان؟ كومون جو بو ديسيني mon graphique. Tout d'abord, je dois sélectionner le tableau tout entier. يعني خصني نسيليكسيوني الطابلو كامل. Puis, je dois cliquer sur l'onglet Insertion. Un clic à la Insertion. Et je trouve ici un sous-onglet nommé Graphique. Ce sous-onglet, il contient tous les genres de graphiques que je peux utiliser. هذا كيحتوي على جميع أنواع ديال المبيانات اللي نقدر نستعمل. الا ما كنتش انا عارف المبيان اللي صالح ليا المعطيات ديالي، ونمشي غرافيك ريكوموندي. هاد غرافيك ريكوموندي راه باينه فيها علامه استفهام، الا ما كنتش عارفه تمشي لها. هذه كتقترح عليك المبيان اللي تقدر تستعمل. دونك جو كليكي ايسي، غنكليكي هنايا، غادي يعطيني مجموعه ديال المبيانات اللي نقدر نستعمل. انا غادي نستعمل الاول غرافيك كي كومبيني، او بيان مبيان اللي هو مركب من جوج انواع ديال المبيانات، هيستوغرام اي كورب. جو كليكي ايسي اوكي. Et maintenant j'ai mon graphique. Donc pour ce graphique, je peux le modifier. يمكن لي نبدلو. دونك لاحظوا معايا، عندي بعدا اولا نشرح لكم، عندي هنا برودوي A، ها الستوك، ها هو المفتاح لتحت، عندي مخزون بدئي stock initial en bleu, et j'ai ici les ventes en orange, المبيعات en orange. Et ici j'ai le pourcentage que j'ai calculé.
يعني النسبة المئوية ديال المبيعات اللي حسبت قبيلة. دابا غادي نحاول نغير هاد المبيان ديالي. لاحظوا هانتوما الفوق في لي زونغلي، نتوما تلقاو هنا اخر اونغلي عندكم هي افيشاج. انا عندي هنا بي دي اف ارشيتكت سيس كرياتور، دونك هذا انا زدتو مش مشكل، ولكن نتوما تلقاو افيشاج. دابا لاحظوا معايا، انا نكليكي على المبيان ويخرجوا ليا اوتي دو غرافيك، تخرج ليا اونغلي جديده سميتها اوتي دو غرافيك حدا افيشاج. بالنسبه لكم هنا يمكن لي نغير في هاد الكرياسيون بحال اللي شفنا في الاول، يمكن لي نغير المبيان ديالي، مثلا نغير الالوان ديالو، الشكل ديالو، الالوان داكشي ندير له مثلا هاد اللون اللي واضح ياك. وممكن مثلا نغير البوزيسيون ديالو، مثلا نشوفوا هنايا نتوما لاحظوا انا كنبدل وشوفوا التغييرات اللي على المبيان في نفس الوقت. هنا par exemple ici je peux combiner le graphique avec le tableau dans la même zone. J'ai plusieurs possibilités. Moi je vais le laisser comme ça et je peux changer le titre. Bon, je sais pas ce que je vais écrire ici. ما عرفتش شنو غادي نكتب هنا، ولكن غنكتب لكم مثلا exemple. ونقدر نكتب بالعربية مثلا. وهكذا احنا صوبنا المبيان ديالنا. دابا لاحظوا معايا هنايا، هنا سيليكسيونينا الطابلو كامل. كاين بعض الحالات اللي خاصنا نختاروا جزء من المعطيات ديالنا، يعني ما نرسموش المبيان كامل، بغينا مثلا جزء واحد. كيفاش غادي نديرو له؟ غنزول هذا المبيان هذا ونشوفوا كيفاش غادي نديرو. الا بغينا مثلا جزء فقط ماشي مبيان كامل، شنو غادي ندير؟ مثلا بغيت نرسم برودوي و اي فونت. دونك سي جو فو dessiner une partie de mon tableau, c'est-à-dire les deux colonnes produit avec vente. Qu'est-ce que je dois faire? Tout d'abord, je dois sélectionner la première colonne qui s'appelle produit. Sélectionner هذا الأول أو العمود الأول سميتو produit. ونبقى بارك على كونترول، نبقاو باركين في نفس الوقت غادي نسيليكسيوني فونت. دونك دائما نبقاو باركين على كونترول باش نقدروا نسيليكسيونيهم بجوج. Et puis je vais faire les mêmes étapes que j'ai fait auparavant. دونك غادي نمشي للانسيرسيون، ندير نفس داكشي اللي درتو قبيله، ونختار مثلا، عندي بزاف الانواع، مثلا نقدر نختار هيستوغرام، عندي بزاف الانواع لي هيستوغرام، اولا نختار شنو اخر مازال ما شفناش كاع. نشوف الى لقيت شي حاجه مثلا هذه ديال اونير. وهكذا. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي اللي درت دابا. J'espère que vous avez compris ce que j'ai fait ici. Je vous donne un rendez-vous pour la prochaine vidéo, Inch'Allah.